الدولة العميقة الفرنسية ذات النزعة الاستعمارية لا زالت تواصل استهداف المغرب بمناورتها الخبيثة والمكشوفة داخل البرلمان الأوروبي في محاولة يائسة لإعادته إلى بيت الطاعة والتبعية المطلقة لفرنسا. بعد المناورة التي قامت بها مجموعة التجديد التابعة للرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون من داخل البرلمان الأوروبي بالعزف على وتر حقوق الإنسان وحرية التعبير، تستعد فرنسا مرة أخرى للقيام بمناورة جديدة ضد المملكة من خلال استعمال ورقة بيغاسوس. مجموعة التجديد الفرنسية تريد إعادة قضية بيغاسوس إلى واجهة الأحداث، وهي القضية التي يتهم فيها المغرب بالتنصت المزعوم على أشخاص مؤثرين وزعماء أوروبيين بمنفهم الرئيس الفرنسي. المجموعة الفرنسية ضغطت بقوة ولم تدخر جهدا في الكواليس حتى تتم مناقشة القضية داخل أروقة البرلمان الأوروبي. المجموعة المقربة جدا من الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون نجحت في مساعيها تلك، وستتم مناقشة الموضوع في جلسة عامة في 9 من فبراير الجاري، وبالتالي إثارة اسم المغرب فيها مرة أخرى. مجموعة التجديد الفرنسية والتي تستغل مجموعة تجديد أوروبا في البرلمان الأوروبي لتنفيذ مؤامرتها تقود بشكل مباشر الحملة الشرسة بهدف إثارة تحقيق في البرلمان الأوروبي حول التورط المزعوم للمملكة المغربية في عمليات تجسس تستهدف شخصيات وصحفيين أوروبيين. الخطة الفرنسية الخبيثة ترتكز على محاولة العثور على ضحايا مفترضين لعملية التجسس من قبل برنامج بيغاسوس من أجل الإدلاء بشهادتهم أمام البرلمان الأوروبي حتى دون عدم الكشف عن هويتهم. بعد الدور الذي لعبه النواب الموالون لماكرون في المصادقة على قرار البرلمان الأوروبي الأخير ضد المغرب وخصوصا النائب ستيفان سيجورني، يبدو أن الرئيس الفرنسي يتحمل المسؤولية الكاملة ويقود حملة ممنهجة ومسعورة تستهدف المغرب ومصالحه. وفي هذا السياق فقد سبق لعضو البرلمان الأوروبي الفرنسي تيري مارياني أن فضح كواليس تصويت البرلمان الأوروبي ضد المغرب متهما مجموعة التجديد بالوقوف وراءه، ووصف مارياني موقف مجموعة التجديد بالمؤسف. من جانبها وفي مقال لها وجهت المجلة البريطانية الشهيرة The Economist أصابع الاتهام لمجموعة التجديد الفرنسية، مؤكدة ضلوعها في دفع البرلمان الأوروبي لتبني قرار يودن انتهاكات حقوق الإنسان التي يرتكبها المغرب دون الإشارة إلى الجزائر. وعزت المجلة البريطانية ذاتها التقارب الفرنسي والأوروبي مع الجزائر إلى الغاز، خاصة في ظل استمرار الحرب الروسية الأوكرانية، بالإضافة إلى عقود شراء الأسلحة الموقعة في باريس من قبل قائد الجيش الجزائري السعيد شنقريحة يوم 24 من يناير 2023، والذي استقبل بحفاوة غير مسبوقة من قبل ماكرون في قصر الإليزي. وفي استفزاز جديد حلت الانفصالية سلطان خيا الموالية لجبهة البوليساريو ضيفة على المجموعة البرلمانية الأوروبية. هذا الاستقبال من طرف البرلمان الأوروبي وفي هذا التوقيت بالذات للزاعمة الانفصالية سلطان خيا، والتي دعت غير ما مرة إلى حمل السلاح في وجه المغرب، يكشف بجلاء المناورات الخبيثة التي باتت تستهدف المغرب. الأكيد أن البرلمان الأوروبي يشن حربا ضروسا على المغرب ومصالحه بقيادة فرنسا من أجل ابتزازه ونهب خيراته، وهذا ما يعلله قراره بمنع برلمانيين ودبلوماسيين مغاربة من دخول مقره بحجج واهية، في وقت يسمح لسلطان خيا كبيرة الانفصاليين بدخوله من بابه الواسع. إن استقبال سلطان خيا بمبادرة مما يعرف بمجموعة صداقة الشعب الصحراوي بالبرلمان الأوروبي
التي يترأسها البرلماني النمساوي عن الحزب الاشتراكي الديمقراطي النمساوي أندريس شايدر، والذي يشغل منصب رئيس فريق البرلمانيين الأوروبيين المساندين للبوليساريو، ليؤكد ما أجمع عليه مسؤولون مغاربة بارزون من أن المغرب يتعرض لحملة مسعورة تشنها أطراف داخل البرلمان الأوروبي، مستعينة في ذلك بحملات إعلامية. دمتم في أمان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.